خوتي قبيلة شعب اللي حقراته واحد الشيبانيه في l'aéroport، شنو دارت لك راهي؟ هادي حد زوج تاع chariot باش كيسموه. شوفي الله يعطيها déjà بقى لها عرق وتموت. شنو قلت لها؟ شنو قلت لها en français؟ شنو قلت لها؟ هضرت معاك en français؟ واه j'ai parlé avec elle. جات عندي قالت لي، قلت لها madame le chariot c'est pour nous، قلت لها c'est pour le bagage، قلت لها نسحقوا. En français, en français. هي اش قالت لك؟ قالت لي non, le chariot c'est pour tout. قلت لها madame Pour tout. قلت لها ما قلت لها madame tu as vu بلي انا حاطينها هنا. قالت لي non, demande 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 هذاك agent باش يجي. قلت لها non madame. بعدين نفتني، قلت لها مدام. شنو قلت لها؟ قلت لها madame tu es grand âgée. Nager؟ كيف nager؟ زعما كبيرة في l'âge. ايه âgée. واه واه. قلت لها madame partir de le chariot et aller son route. تسمى حقراتك؟ لا ما حقرتنيش. تسمى حقرونا. لا شي بني انا قلت لها اليوم دعوة الخير. دعوة الخير، بعد تسلطوا عليك الجمارك. وجمارك شنو يقول؟ تحية جمارك تاعك تبا يخبر. سريتها. قالها. هاي عنده il s'appelle جمارك الوطنية. قالوا لك تريكو، قالوا لك تريكو بصح. كي قالوا لي تريكو هذه ساعتك حسبني. انا قالوا لي تريكو فتشوه من الفوق لتحت. فتشوني من فوق لتحت. انا قالوا لي هاكا حقروك. تبغي دير مشاكل؟ انا خوتي ما فتشوني ما والو، كان بغا يقرا لي تريكو بتاع oui اسمع. هذا مالها دليله جا متوحشك. تايا رحت دقيقة لمارسي، باغي تولي لي ولد مارسي ولد باري وانت مافيا ما تسلكهاش معايا. انا ما مافيا، انا ماني بايتي ليلي تيري تيري خاوي تصفر حمرت فيك شوية. الوالدة دعاوي خير.